خير عليكم احبابنا الزين، tout le monde، bonsoir عليكم، صح فطوركم، صحة رمضانكم. نهار جديد، vlog جديد من بلاصة جديدة اللي اسمها سامبورنا. انا اصلا جيت على هجر هذه المنطقة، لاجل هذه المنطقة مشيت من كوالالمبور، طرت بالطيارة من كوالالمبور كوتا كينابالو، من كوتا كينابالو ركبت في البيس واحد 7 سوايع سانداكان، ومن سانداكان فين ركبت في البيس واحد 6 سوايع ولا 7 لهنا سامبورنا. نهار جديد اليوم، رحلة متحمس ليها بزاف. درت ال réveil على 7 تاع الصباح، كان راني متحمس شغل نهار العيد. على بالك راح تشوفوا واحد expérience، حاجة جديدة، حاجة جديدة، وراني متحمس ليها بزاف. هاي نتولى بحر سامبورنا. شوفوا l'hôtel مورايا هذاك في البحر، اوتيل عائم. دوكا نروحو نمشيو لانها قريب 8 وراح الحال، لازم نكونوا في الوقت. رايح شغل trip هكذا لربع جزر ولا خمسة مع واحد الشركة، groupe تاع les tours. ها مرة كيما راهم يكتبوا، هاي SMP Tour and Travel. خليكم اسمها من تحت، روحوا شوفوهم. Hello. You okay? Up, get up there. شحال خلصت لهذه ال tour؟ سلكت عليها 160 رينجت. قالوا لي هذه رخيص، من هذو من الملاح SMP هذه. هاي الناس كاين بزاف شركات، ماشي واحدة وماشي زوج. شوفوا حنا اليوم شحال يفوتوا نهار، على بالي راح يفوت بوكاس top. شوفوا الطفلة الصغيرة هذيك قداش القبيلة هذه قلت لكم عليها، سوق وحدها، عايشين واحد الحياة لهنا. هما قالك اخر يعني قبيلة بقات عايشه فيها هكا في هذه المنازل. شوف 他们淡水哪来的呀？ اخرين عارفين كما خلقهم ربي. ومن بعد ما شفنا القبيلة هذيك دوك نروح نطلعوا الجبل باش نشوفوا ال view هذيك اللي واعرة. انا متحمس على ال view، بصح خصنا نطلعوا الجبل هذا. فين نصير؟ Hello， Thank you. 这些，应该都有了吧？都有了吗？ شفت الجبل طلعوا هذا قدامكم نو drone zone، ال drone ما قدروش نطيروه. باب الزيون tout le monde، كيما شفتوا الدرون ما قدروش نطيروه هنا، interdit. وانا كنت متحمس باه نطير الدرون، بصح شوف الله يبارك، شوف النقاوة تاع المياه. خاصنا نطلعوا الجبل هذاك. اي oui، والمهم كي تلحق لهنا، انا كي قلت لكم قبيل سلكت 160 رينجت مع هذه ال groupe، داخل فيها الغدا، يسلكوا لك لهنا، انت لازم تشري ال ticket عند ال guichet هذا باه تقدر تدخل، وهما اللي يشريوها لك، داخله في 160 هذيك رينجت. شوف شوف شوف. Welcome to Bohai Island. فيفكركم هذو حباب les amis tout le monde. ستر ربي واحد موالف مزيان، واحد يعشق الجبال. نبداو المشوار تاعنا، وهذه خطره مش حنصور اكيد شنو طالع، لانه مازالوا فيها بلايص اخرين راح نروحوا ليهم. اطلعوا كنت تلاقاو وكنت نعطيكم وين نوصلوا. حقنا ايه. 可不行。 ناس راح تموت، حتى انا ثاني حنموت. شوف ايه الغاشي. شوفوا ال vue. اوف يا جدك، والله جبتها forcé تروحي ما ربوزيتش مرة 600 متر الفوق. وها هي ما عرفتش اسمها، نسيت. استمتع. 不好意思，让一下，谢谢。 Nature، سبحان الله. حبابنا الزين tout le monde، بعد ما خلصنا كنا الفوق، طلعنا وبطنا. دوك انا بط طيارة 7 ملاير. دوك نروحو نكملوا الرحلة تاعنا بلاصة، خاطر نروحو لجزيرة واحدة اخرى، نروحو نعومو normalement. خطره عرق فيها هذاك المريض كنت مريض الحمد لله، ما تقوليش مريض يعني الحمد لله، والله الحمد لله. شوف لحقنا الجزيرة اللي موراها، ما على باش اسمها، خليكم اسماء كامل. No drone zone. سمعت لي خلاص، سمعت خلاص، ما فيهاش درون. سمعت كيف راح نديرو؟ صوت البلاج روعة، الصفا. احبابنا الزين tout le monde، اصبر. بعد ما خلصت الغداء هانا نتجولوا في الجزيرة هذه. اوه كيف مخدومة، شوفوا نقاوة المياه، شوف يا جدك. Jamais شفت انا بلاج كيما هكا. باه يكون في علمكم برك، المناطق هذو ما عندهمش بزاف ملاح حلوهم السياح لهنا، لانه هذه المناطق على حسب ما سمعتها، قالها لي عمي محمد، قالوا لي كان les pirates، كاين الاخر يجيو يسرقوا لهنا، وقالوا خطره خطفوا زوج ولا سياح منها. المهم حتى هذيك فيها شفت العسكر يدور هنا، على هذيك ناقص فيها السياح. بقات شوف الله يبارك حاجة. بابا بابا paradise. شوف سبحان الله، محظوظين هذول اللي عايشين هنا. Hello. قل لي hello. يا جدك نسيتني. اوه كبيرة هنا عادي، ما عنديش مشكل. البلاد الكبيرة. هي حوت بلي حوت شكون نديرو خليع. واو راسك بوف. Bonsoir عليكم. هزنا حنا جزيرة واحدة أخرى، بحر تحشم تعوم فيه والله لا تحشم.